تحية للشيف. صافي. السلام عليكم البنات، نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحه جيدة. انا في مدينة طنجه، وما يمكنش تجي لمدينة طنجه، مدينة ديال البحر وديال الاسماك، وما تاكلش الحوت. هنايا غادي نمشيو نجربوا واحد المطعم اللي سميتو مطعم طارق، واللي معروف وداير ضجه في الانستغرام. ما كاين لا اشهار لا حتى شي حاجه. انا déjà كنت كليت عنده وقلت علاش لا ما نصورش واحد la petite vidéo ونحطها لكم ان شاء الله باش تشوفوا الجودة ديال الاسماك اللي عندهم. والناس الله يعمرها دار، ال personnel بعدا، ما نقول لكمش التعامل كيفاش داير، كيتعاملوا مزيان مع ال client، كيتهلاو فيه، كيسربيو، ما يعني ماشي كيمشي كينساك. الجودة عندهم دايزها الكلام، الحوت طري، كتعرفوا شنو كتاكلوا، الاثمنه raisonnables. صراحة الله الاثمنه مناسبة par rapport لبلايص اخرين اللي كتمشي تاخذ عندهم plat ولا جوج تتخلص واحد 500 درهم ولا 600 درهم. المهم انتم غادي تشوفوا كلشي بعينيكم، خليكم معايا. المهم البنات، كما قلت لكم انايا دابا راني هنايا في la côte هنايا. المهم بالنسبة للمطعم راه كاين غير قريب هنايا، même pas 5 دقائق على l'hôtel فين جالسين حنايا، ما même pas 5 دقائق ما كاملاش. وجاي كيبان هادشي بنت كحلة، ما فهمتش علاش، ما علينا. المهم غادي نحط لكم l'adresse ديال ال restaurant وخليكم معايا. انا سيدي. لازم الاشهار معروف. تحية للشيف. البنات تبارك الله، الحوت ما شاء الله كلشي طري، كلشي جديد، واللي بغيتو موجود. شوفوا لي personnel عندهم خطير، تيتعاملوا مزيان، الدراري ظريفين، كلشي ال personnel اللي عندهم الله يعمرها دار، تيتهلاو ما شاء الله، الخيرات ديال الله. شوف. تبارك الله على حوتات قداش، ما عرفتش واش تيبان لكم الحجم ولا لا، راه كبارين. تما كاينين اللور، كاينه الكوزينة فين تيطيبوا داكشي. restaurant طارق راه معروفة في طنجه، قريبه la côte. توصلوا la côte تسولوا على restaurant طارق، كلشي عندهم ناضي. صافي. شكرا حبيبي. crabe. ماشي تهرس، ماشي العين. ضروري كاين. crabe، نعم اسيدي. فكنا الله يفكنا. restaurant طارق عندهم داكشي خاطر خاطر ناضي. هاد le jus هذا واعر بزاف، هاد le jus ديال dragon صايبينو خطير. هنا ال crabe، crevettes pilpil، sauce tomate، هنايا friture ندوضي. la texture ديال هاد ال crabe شحال واعر ناضي. شويه الزاد طريين، الصوص باش مطيبينهم واعر. Friture، ال friture طريه، الكروفيطه دغيا تتقطع. الحوته حتى هي معانا، وصلنا في الطبيله. كده كده ولا خليها؟ نساتنا خلينا حوتنا حدانا. حتى تسالي، حتى تسالي. شكرا. صراحة كلينا impeccable، اثمنة مع الحوت والطري وداك الشيء، اثمنة بالنسبة لي انا raisonnable par rapport ال qualité ديال الحوت وداك الشيء raisonnable. الطياب عندهم خطير، كلشي طري، كلشي زوين. والله الا كلينا وبقى دخنا. كلينا تبارك الله وباقي خاطر خاطر، هادشي عندهم ناضي. البنات، انا ما دايرة لا اشهار لا والو، ولكن الصراحة المطعم يستاهل الاشهار. الصراحة عندهم الماكلة واعرة وكلشي طري وبنين. تنصحكم انكم تجيو لهنايا تشوفوا المحل وتجربوا الماكلة اللي عندهم. Personnel كي قلت لكم، كلشي من السربايه، les chefs، كلشي، الصراحة الله يعمر لهم الدار. Service زوين، ما تيتعطلوش، دغيا دغيا تنصحكم الماكله. والماكله كي قلت لكم مع داكشي ال plancha وهذا مقيلات وداكشي دغيا دغيا كيوجدوا. وكنصحكم تجيو لهنايا تجربوا هذا المحل هذا، ما تندموش.